هبط à la verticale، عمل l'inclinaison تاعو كيما قاعد تشوف لهنا صحيحه. 90 درجه هبطوا. 90 درجه، هذيك اللي عاونته انه يهبط بطريقة vraiment ما تسحقش حتى énergie، حتى palmage، يعني juste ضربتين خفيف كيما شفت وسايب روحه. وسايب خط البدن. هذيك تعاونك تربح énergie وتهبط بطريقة صحيحه من غير تشلبيق في ال surface وكل شيء. surtout عنده ال GoPro الفوق في راسه، ال GoPro زاد تعمل reflet مع الشمس. Donc ماذا بينا ما نظهروش رواحنا برشا، فهمت؟ في l'agachon ماذا بيك vraiment تخبي total، يقعد كان ال fusil معناتها محطوط في position de tir هكا هو. نقعدوا بالطبيعة ديما بعاد على الشباك إذا كان ثم شباك. كيف كيف القرنيط ما ندوروش بيه خاطر تبيك الراحة البيولوجية ما تعرف. اللي حكينا فيه البارح في ال théorique إن شاء الله بإذن الله نطبقوه. إن شاء الله. أنا معناتها متأكد اللي باش تكون مركز. لا أكيد أنا فهمت الفيديو وفهمت كل شيء، تو إن شاء الله نجم نعمل حاجة باهية. Don't nobody else make me feel like. Don't nobody else make me feel like. Oh. So don't nobody else make me feel like. Yeah. Don't nobody else make me feel like. Ooh. Don't nobody else make me feel like. Ooh. Don't nobody else make me feel like. Oh. So don't nobody else make me feel like. Yeah. Don't nobody else make me feel like.